بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة، وهنعرف في الحلقة دي يعني إزاي الدهون والحاجات الدهنية الكتير اللي بناكلها في الأكل دي إزاي إنها بتدمر صحة الإنسان، إزاي إنها بتؤدي لتصلب الشرايين وبتؤدي لارتفاع الضغط وبتؤدي لتضخم في عضلة القلب وأمراض القلب عموما. إيه علاقة الدهون وكثرة أكل الدهون؟ وانا اقصد في الحلقه دي الدهون الغير صحيه، لان الدهون الصحيه زي السمنه البلدي وزيت الزيتون دي بره الموضوع خالص، ولكن نقصد بالحلقه دي وده كلام مهم جدا للدهون اللي بيستخدمها الناس، الجماعه اللي قلنا من عند الغرب ومن الاوروبيين، الجماعه الناس اللي بتاكل برجر واللي بتاكل سوسيس واللي اكلها كله دهون، عماله تعمل مقليات في الزيت، البطاطس الفارم فريتس والشيبس ومش عارف ايه والكلام ده، ووزنهم زاد وتخان بسبب الاكل ده، واللي عايشين على الاكل ده على طول النهار قاعد في الشغل او بيدرس في الجامعه او مش عارف ايه او عشان اصحابه او الكلام ده وعزومات، وعمال بياكل في سندوتشات سوسيس وسندوتشات برجر وحاجات يعني كلها بتؤدي الى السمنه وتؤدي الى التخن. الناس دي بقى اللي نقصدها في الحلقه دي. ايه الحكايه بتاعت الدهون؟ وليه الدهون تؤدي الى مشكله في القلب ومشكله في الشرايين؟ دي معروفة، الحكاية دي معروفة. يعني النهاردة أنا مش هقول إن يعني يا جماعة في معلومة جديدة إن وجدوا إن الدهون اللي يكثر من أكل الدهون والناس التخان والكلام ده بيبقى عندهم تصلب في الشرايين وارتفاع في الضغط وأمراض في القلب. لا، الكلام ده معروف، ولكن اللي جايين نقوله النهاردة واللي أدى إلى واحدة من الناس الكبار جدا في البحث العلمي نشرت النتيجة دي في مجلة ساينس، ومجلة ساينس دي يعني مجلة من أكبر المجلات العلمية اللي نشر فيها الدكتور أحمد زويل الله يرحمه، حاصل على جائزة نوبل، وبحث مهم جدا إزاي الدهون بتأثر على الشرايين وعلى القلب بالطريقة الفظيعة دي وبتدمر صحة الإنسان. فوصلوا لإيه بقى عشان نختصر الكلام؟ وصلوا لإن أنت عندك جوه الأمعاء الدقيقة بتاعتك في كائنات حية كتيرة جدا بالمليارات بيسموها البكتيريا النافعة، وفي علاقة تفاهم وتعاون بينها وبين الأمعاء. الأمعاء بتفيدها جدا وبتساعدها لأن هي عارفة إن دي بكتيريا بتفيد الجسم. البكتيريا دي من النوع اللاهوائي، يعني ما بتحب عشان تعيش ما يبقاش فيه أكسجين نهائي في المكان اللي هي عايشة فيه. فالانتستين بتوفر لها الحكايه دي. الانتستين الامعاء الدقيقه الصحيحه السليمه بتستهلك كل الاكسجين اللي موجود في الامعاء وتمنع وجوده تماما، وبالتالي البكتيريا دي تنتشر وتعيش وتبدا تخدم الانسان. عندنا من البكتيريا دي مليارات المليارات عايشه جوه الامعاء بتاعتك. ده الانسان السليم السمارت الجميل كده اللي هو ايه يعني صحته زي البومب، بتلاقي عنده البكتيريا دي. اللي جانب بقى بيحبوا يسموها الميكروبيوتا، يقولوا عليها الميكروبيوتا اللي هي يعني البكتيريا النافعه، البكتيريا الجميله الحلوه، انواع كتير وكلها مفيده جدا. طيب اما حضرتك بقى تفرط في اكل الدهون، نازل برجر ونازل سوسيس ونازل حشو ونازل بطاطس مقليه ومقليات ومشويات وبتاع والحاجات اللي هي مقليات في الزيت والكلام ده، تبص تلاقي المواد الدهنيه دي تعمل التهاب في الامعاء، فتخلي الخلايا المبطنه للامعاء ما تشتغلش كويس، تبوظ فيها حاجه اسمها الميتوكوندريا، تجهدها تخليها مش شغاله كويس، فتبص تلاقي قدره الامعاء دي على استهلاك الاكسجين تقل، فيروح الاكسجين متسرب وداخل للامعاء. الاكسجين ده غير مناسب للبكتيريا دي، البكتيريا دي تبدا تموت وتنتهي، ويتكون بدلها نوع ضار جدا من البكتيريا، انواع ضاره بقى هي اللي تعيش. يعني الشيء النافع المفيد اللي كانت الامعاء بتربيه وبتحسنه وبتغذيه وتاكله وتظبطه الدنيا عشان يفيدها مات، واللي بداله بكتيريا تانية ضاره، هتلاقي عندك باللون الاحمر كده ضاره جدا جدا من نوع بيسميها الانتيرو بكتيرياسي. اشهر نوع فيها بكتيريا السالمونيلا بتاع التيفود اللي تعمل لك بقى نزلات ومش عارف ايه واسهال والتيفود والكلام ده، وفي بكتيريا تاني اسمها الايكولاي اللي هي بكتيريا البراز اللي تخلي يعني البراز، البكتيريا دي ضاره جدا اللي بتعمل انتفاخ وغازات وبتاع واسهال ومشاكل كبيره جدا. ذلك الناس التخان دول تلاقي دايما عرضه ان القولون بتاعهم يبقى تعبان وياكل الاكله الدهنيه من هنا يقول لك انتفخت وتعبت ومش عارف وغازات وبتاع وحموضه ومشاكل كلها من البكتيريا الضاره دي. فماتت البكتيريا الحلوه وطلعت البكتيريا الضاره، هتكتفي بقى بموضوع الغازات وخلاص. طب ايه اللي علاقه القلب؟ ايه اللي جاب للقلب فوق؟ يعني انت تحت اهو في الانتستين في الامعاء
والدنيا باظت بقى والبكتيريا الوحشه دي عايشه. ايه اللي وصل الموضوع للشرايين والقلب عشان يضروا بالضرر المميت الرهيب ده؟ قال لك ما هي البكتيريا المضره دي لما بتعيش بتلاقي اكسجين والوضع هوائي مش لا هوائي، وتعيش وتتكاثر، بتمسك في الاكل وتشوف في ماده اسمها الكولين. ركز معايا بقى هنا عشان يصعب. بتلاقي ماده اسمها الكولين، ماده موجوده في الاكل عندك وماده كويسه ما فيهاش مشكله ولا حاجه، تمسك في الكولين ده تبوظه، تكسره الى حاجه مضره اسمها تراي ميثايل امين. دخلنا في كيمياء بقى، تمام، شغلتي. تمسك الكولين تطلع منه حاجه اسمها تراي ميثايل امين. تراي ميثايل امين ده عنده قدره انه يخش عندك في الدم. طيب هيروح فين؟ بيروح على الكبد، الكبد بيلاقيه ماده ضاره. ايه ده؟ تراي ميثايل امين جاي، يا دي المصيبه السوداء، عاوزين نخلص منه. يجي يخلص منه فالكبد ما بيعرفش يعمل غير انه ياكسد، وللاسف لما بيأكسده بيطلع التي ام اي اللي هو التراي ميثايل امين اوكسايد، انيل منه، اصعب منه، اخطر منه. ثبت ان التي ام اي او ده تراي ميثايل امين اوكسايد ماده تؤدي لتصلب الشرايين وجلطات في القلب وتضخم في عضله القلب والمصايب السوداء اللي بتحصل في القلب. يعني نشوف السلسله جايه ازاي. الاول حضرتك اكلت دهون وبقلظت وعمال عايش لك الحاجات الفاست فود، بوظت الجدار بتاع الامعاء بتاعك، فساب الاكسجين يموت الايه؟ البكتيريا النافعه ويعيش البكتيريا الضاره. عاشت، راحت ماسكه ماده في الاكل بتاعك اصلا مطلعه منها ماده شبه سامه، دخلت جوه، راحت على الكبد، بدل ما يخلص منها حولها لماده انيل، ما هو ما يعرفش يعمل غير كده. الماده الانيل دي بوظت لك الشرايين وبوظت لك القلب وبهدلت الدنيا خالص. فالحكايه اللفه دي كلها، يعني الست اللي اسمها ماريانا بندلوس دي اكتشفتها ونشرت هذا الاكتشاف الرهيب في مجله الساينس. طيب هل هنتوقف عند هذا الاكتشاف بقى؟ تعالى بقى نروح لماريانا ونسالها، طب يا ست ماريانا احنا عايزين نشوف لنا حل المشكله دي. طب ماشي، احنا دلوقتي اهو كلنا دهون ودخلنا وبلظنا وبتاع ومش عارفين نخس، هنوقف يا ست الدهون شويه. قالت لك الحلول بقى، هي اللي بتقول الحلول وعن التجارب بتاعتها، يعني مش حلول واعملوا كذا وسووا كذا زي كده، حلول عملتها. جابت بقى الحيوانات اللي متخناها وبتاع، طبعا ما بيسمحوش للناس دي تجرب على بني ادمين. راحت جايبه ايه؟ ماكلاهم حاجات بروبيوتيك. بروبيوتيك يعني ايه؟ يعني فيها بكتيريا نافعه، زي ايه؟ زي الزبادي والمتخمرات. وارجع بقى الحلقه بتاعت اللبن، فيها الفوائد بتاعت الالبان ومنتجات الالبان والزبادي، دي ماده فيها حاجات بروبيوتيك. وفي ناس بتاخد بروبيوتيك ده كبسولات وقراص، يعني عباره عن مئات المليارات من البكتيريا النافعه بتاخدها في كبسوله. طيب تاخد على طول البروبيوتيك، زبادي بقى والكلام ده، سيبك من الاكل النايل ده وخليك في الزبادي وخليك في الحاجات المتخمرات والمخللات، بس ما يكونش املاحها كتير، وزود الحاجات دي في الاكل. طيب وايه تاني؟ هل في ادويه والكلام ده؟ لقيت ان في دواء من الادويه الموجوده في السوق اللي بيستخدم للقولون العصبي. يعني الناس بتاع القولون العصبي عارفينه، عندهم برضه بيجي لهم انتفاخات والام ومغص وبتاع، ما ياكلوا حاجات دهنيه كتير. فلقيت ان الدواء ده اللي هو 5 امينو ساليسيليك اسيد او اسمه ميسالازين او ميسالامين، الدواء ده موجود في الاجزخانات وهقول لكم اسامي التجاريه بتاعته دلوقتي. لما يتاخد وهو والبروبيوتيك بيقضي تماما على البكتيريا الضاره دي، وبيمنع تحويل الكولين للترايميثايل امين اوكسايد، الماده الضاره دي. وبيرجع كمان، لو الميثالامين ده بيرجع كمان يغذي البطانه بتاعه الامعاء، يشغل تاني الميتوكوندريا اللي فيها بحيث تستهلك الاكسجين وتخلي البيئه صالحه لنمو البكتيريا النافعه. يعني ملخص الحلقه بتاعتنا دي يا جماعه، الدهون الضاره دي اكتشف الطريقه اللي بتوصل بيها الضرر الى القلب والاوعيه الدمويه. وعشان نتفادى الضرر ده نبعد عن الدهون والحاجات الضاره، مش الدهون النافعه. نبعد عن الدهون الضاره والمقليات والبرجر والكلام ده كله. ناخد بروبيوتكس وناخدها طبيعيه احسن بدل ما ناخدها في كبسولات ولا اقراص. بروبيوتكس حاجات فيها متخلله، حاجات متخمره زي الزبادي والكلام ده. اللي عنده الحاله شديده جدا، السمنه مبهدلاه والكلام ده، وعنده انتفاخات وغازات ومشاكل، ممكن ياخد اللي هو الميسالازين او الميسالامين ده لفتره مؤقته، وهو دواء بتاع قولون عصبي ما فيهوش فيه اضرار ولا مشاكل، عشان ينشط له جدار الامعاء تاني ويبدا يشتغل تاني ويبدا يرجع البكتيريا النافعه الى وضعها الطبيعي.
موجود بقى في السوق بتاع الميسالازين والميسالامين في مصر تحت اسامي تجاريه، في اسمين له. في اسم اسمه بنتازا وده ميسالازين اللي هو الماده بتاعتنا دي 500 مللي جرام، يعني يكفي واحده او في اليوم، لان طبعا انت في الحاله دي انت ما عندكش قولون عصبي، بتاخد بس عشان تصحح وضع خطأ في جدار الامعاء انت اللي عملته. في كمان مارسلاز ده اسمه او ده الماده الفعاله اللي فيه ميسالامين 500 مللي جرام. فده بالنسبه لموضوع القلب والشرايين والكلام ده. وانت لو بدات في العلاج حتى لو انت لسه بدين ولسه تخين، تمام، زي ما احنا كنا كلنا برضو كده وكنا بنعك في الاكل، يعني مش احنا بدانا نعرف فبدانا نتعلم وبدانا نحاول نظبط نفسنا شويه. هتبدا الحاجات دي هتوقف الاضرار على القلب، وهتحس بتحسن يعني سريع على طول. اول ما تبدا في الحاجات دي تبدا تاكل زبادي والكلام ده تاخد ده، هتحس بتحسن سريع على طول. لو كنت وصلت لمرحله ارتفاع في الضغط او تصلب في الشرايين او الكلام ده، هتلاقي بدايه تحسن. طبعا الادويه اللي انت هتبقى ماشي عليها دي ما توقفهاش الا اذا حصل تحسن دائم. الادويه بتاع الضغط، بلاش واحد يقول لك انا هاكل زبادي واخد ميسالامين وهبطل بقى دواء الضغط من بكره وهبطل دواء الكوليسترول وبتاع الحاجات بتاع الشرايين. لا ارجوك، تمام، ارجوك مش على الحاجات دي حتى يثبت انك انت تماما دلوقتي شرايينك بقت مظبوطه وضغطك مظبوط والكلام. دمتم بصحه وعافيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.